أنا في 4 سنين ما رُحتش فيهم المدرسة، كنت قاعد في البيت باذاكر لوحدي وبمساعدة أهلي كمان. صباح الخير عليكم، يا رب تبقوا بخير وفي سعادة وبصحة. الحقيقة في أسئلة جات لي حوالين التعليم الذاتي وتعليم الأطفال في المنزل، فأنا النهارده هادمج الموضوعين في بعض كده ونتكلم فيهم. بس الفكرة كلها إن هاقول لكم حاجة أول مرة أقولها، وهي إن أنا من الأشخاص اللي اتعلموا في البيت. أنا في 4 سنين ما رُحتش فيهم المدرسة، كنت قاعد في البيت باذاكر لوحدي وبمساعدة أهلي كمان. فهاحاول النهارده إن أنا أنقل لكم التجربة دي، إيه الفوايد وإيه السلبيات من وجهة نظري، ليه إحنا عملنا خطوة زي كده، ولو أنت حابب تعمل كده إيه النصايح اللي أنا ممكن أقولها لك. أول حاجة، أنا طلعت من المدرسة لسببين، بس في سبب منهم سبب رئيسي يعني. أولًا إن أمي الله يرحمها كانت شايفة إن أنا ممكن أعدّي سنوات دراسية أكتر لو أنا ذاكرت مع نفسي، لإننا كنا ساعتها مقيمين في دولة غير مصر. هي شافت إن المنهج سهل، وشافت إن أنا في سنة من السنين كنت باذاكر فيها المنهج بتاع الدولة دي والمنهج المصري، وقدرت إن أنا أمتحن ده بتفوق، وقدرت إن أنا أمتحن ده بتفوق، طلعت الأول في الاتنين. قالت طيب ما إحنا ممكن نوفّر يعني وقت، ما دام الموضوع سهل ممكن إن إحنا نذاكر في البيت ونعدّي سنوات أكتر، وقد كان فعلًا في سنة اتوفّرت من الموضوع ده. فده كان أول حاجة. والسبب التاني ليه علاقة أكتر بالأفكار الدينية، لإن المدرسة اللي أنا كنت فيها كانت متشددة شوية، وما كانش ينفع إن أنا أنقل مدرسة تانية. كان السبب الأساسي منهم هو السبب التعليمي. فضلت أذاكر من سنة رابعة ابتدائي لحد سنة تالتة إعدادي في البيت. لحد دلوقتي أنا ما أعرفش أمي الله يرحمها كانت بتجيب وقت منين إن هي تشرح لي أو تساعدني على المذاكرة، لإن هي كانت طبيبة وكانت بتشتغل فترتين. أنا مش عارف، يمكن هي بدأت في الأول إن هي تذاكر لي، تدفعني إن أنا يعني أذاكر لوحدي، بس بعد كده في السنوات الأخيرة بدأت تقول لي قبل مثلًا ما تروح الشغل ذاكر الموضوع ده، ولمّا ترجع من الشغل نراجعه. خلال بقى ما هي في الشغل أنا عمّال باذاكر، باحاول أفهّم نفسي، أشرح لنفسي، أفهم الموضوع إيه. وساعتها ما كانش في إنترنت طبعًا، فكنا عايشين على الموسوعات encyclopedia. فكان عندنا موسوعات، كنت لمّا ما أعرفش حاجة معيّنة أروح أقرا فيها في الموسوعة. كانت مجموعة كتب كتير، وكان في سيديهات برضه ساعتها. فالحقيقة بجد يعني أنا هاتكلم كأن أنا عجوز دلوقتي، بس فعلًا الجيل ده اللي هو مثلًا في مدرسة دلوقتي هو ما يعرفش النعمة اللي هو فيها. جوجل يعني ده حاجة رهيبة جدًا، جدًا، كانت هتوفّر عليَّ وقت كبير أوي لو كان موجود ساعتها. بالنسبة ليّا أنا شايف إن المدرسة بمفهومها الحالي هي واحدة من أفشل الطرق للتدريس، خصوصًا في المدارس الثانوية. لإن أنا أفهم إن أنت تدّيني من كل بستان زهرة كده، يعني تفهّمني فكرة عامة عن كل حاجة، إنما تتعمّق في حاجة معيّنة أنا ما باحبهاش ومش عايز أعرفها، فأنت بتضيّع وقتي اللي هو عمري، وبتضيّع مجهود المدرس كمان في كلام مش هيفيد المجتمع بعد كده. طب هل أنا هاعمل الموضوع ده مع ولادي دلوقتي هنا في كندا؟ لأ، مش هاعمل كده. ليه؟ لسببين. أول سبب إن أنا عايزهم يتعلموا اللغة مش من خلالي، مش عايزهم ياخدوا اللكنة بتاعتي سواء في الإنجليزي أو في الفرنساوي. تاني سبب الصحاب. الصحاب حاجة مهمة جدًا. بالنسبة للفوايد اللي في الموضوع ده أنا ممكن أدمجهم في 3 حاجات. أول حاجة هو المسؤولية. الإحساس بالمسؤولية ده حاجة مهمة جدًا، ولمّا أنت تخلّي طفل عنده الإحساس ده، هو رقيب نفسه، هو عايز يذاكر علشان هو عايز يذاكر، مش عايز يذاكر عشان هو خايف من حاجة أو في حد ماسك له العصاية أو الكلام ده. لأ، هو حابب إن هو يوصل لحاجة، فدي حاجة جميلة. تاني حاجة هو إن أنت ما بيبقاش في عندك حاجة صعبة، أنت بتقدر فعلًا تعلّم نفسك بنفسك، تmanage كل حاجة بنفسك. أنت بتعرف تفهم نفسك، تحفظ نفسك، وتلاقي وسايل تخلّيك تفهم. يعني أنت لو ما فهمتش ما بتُقفش، you will find a way يعني. فدي حاجة مهمة جدًا، والمهارة دي بتستمر معاك مش في فترة الدراسة، إنما كمان بعد الدراسة. أنت بيبقى عندك خلاص القناعة إن ما فيش حاجة صعبة، أي حاجة أنا ممكن أتعلمها وأي حاجة ممكن أذاكرها، ما فيش مشكلة. اللي يجيب لك منهج في أول السنة لطفل في ابتدائي، والطفل ده يقدر إن هو يعمله بنفسه، معنى كده إن أنت خلاص أنت بتزرع فيه إن أنت حتى بعد التخرُّج لمّا يقول لك والله الشهادة دي صعبة والّا الدراسة العُليا دي صعبة، بتخشها وأنت مش في دماغك، أنت عارف أنت هتعمل إيه. كمان مهارات التنظيم، وخصوصًا تنظيم الوقت، ودي آفة موجودة عند ناس كتير أوي، ما بيعرفوش ينظموا وقتهم. فأنا شايف إن اللي بيدخل في موضوع التعليم الذاتي بيعرف ينظم وقته، وده بينعكس على حياته كلها بقى، في شغله وفي بيته وفي وقته، بيعرف يعمل كذا حاجة في نفس الوقت من غير مشكلة. طيب لو جيت أقول لكم بقى على السلبيات، فأنا ممكن أقول لكم إن أول حاجة هي الصحاب.
الأصدقاء مهمين جدًا، جدًا، جدًا في حياة الإنسان. الشخص اللي بيتعلم في البيت غالبًا ما بيبقاش في حياته أصدقاء كتير، لإن إحنا وإحنا في السن الصغير ده مصدر أصدقائنا الأساسي هو المدرسة، فإذا ما كانش في مدرسة بيقلوا الصحاب. ممكن يبقى عندك صحاب من النادي، ممكن صحاب من معارف الأهل، لكن المدرسة ده مصدر أساسي للصحاب. فده أول حاجة. تاني حاجة هو مهارات التواصل. لحد دلوقتي أنا عندي المشكلة دي، أنا لحد يعني ما تستغربوش، لحد دلوقتي أنا بيبقى عندي صعوبة إن أنا أتعرف على شخص في الأول، خجل مش عارف أقول إيه بالظبط. مجرد ما إحنا صاحبنا خلاص بعرف أحافظ على أصحابي وبعرف إن أنا أتواصل معاهم كويس، لكن فكرة إن أنت تعمل صحاب دي مش عندي، ما اعرفش اعملها. في بقى مهارات حياتية تانية لكن الطفل ممكن يتعلمها بعد كده، يعني ممكن يكتسبها لما يرجع تاني المدرسة او يحتك تاني بالمجتمع، وهي مهارات التعامل مع المتنمرين مثلا، مع الحياة الواقعية. انت بتبقى قاعد في البيت جميل لطيف لذيذ، مفيش مشاكل، مفيش حد بيضايقك، لكن انت لما بتطلع بره وبتلاقي بقى ده ايه، ده الناس بيشتموا بعض بأمهاتهم وآبائهم وحاجات كده، بتصعب. فممكن اقول ان قوة التحمل بتقل، مش قوة التحمل الجسدية إنما قوة التحمل النفسية بتقل، لأن هو ما واجهش مواقف كتير على أرض الواقع من الأول، هو اتفاجئ بيها كده لما كبر. طيب، هل أنا أنصحك بالموضوع ده إن أنت تعلم ولادك وتخليهم يبدأوا في موضوع التعلم الذاتي بعد كده كمان، ولا لأ؟ أول حاجة أقولك على حسب شخصية الطفل. هل طفلك أنت حاسس إن هو محتاج مهارات معينة مش هيقدر إن هو يكتسبها غير من المدرسة، غير من التعامل مع أطفال تانيين؟ دي حاجة مهمة لازم تحطها في اعتبارك. طب هل المدرسة أساسا كانت هي مصدر لسلوكيات سيئة أنت عايز تبعده عنها؟ وهل إن أنت ما تقدرش إن أنت تنقله مدرسة تانية ممكن يكتسب منها سلوكيات أفضل؟ هنا ساعتها أقولك ابعده عن المدرسة خالص. هل هتبقى قادر وهو في البيت إن أنت تعوضه بالأندية وبطرق تانية إن هو يكتسب من خلالها صداقات؟ تعليميا ممكن أقول لك لو أنت عندك منهج وحاطط في دماغك يعني خطة تعليمية معينة، أنت عارف كويس أوي أنت هتعمل إيه، وكمان عندك التزام تجاه ولادك. خلي بالك أنت هنا لما يعني هتأثر في حاجة، أنت مش هتأثر ضد نفسك، أنت هتأثر ضد ولادك. فأنت هيبقى عندك التزام كبير إن أنت تشرح وتتعب قوي في الاول على الاقل عشان تديلهم الدفعة ان هم يستمروا لوحدهم. لو عندك الرغبة دي وعندك الالتزام ده، فاقدر اقول لك انت ممكن يعني تحقق نتائج كويسة جدا مع اطفالك لو انت عندك التالنت دي اللي هي المهارة، انت قادر ان انت تشرح. لان فكرة ان انت برضو تعلم حد حاجة دي مش موضوع يعني بسيط. انت مش هتحكي له حكاية ومش هتقرا له، انت هتفهمه في الاول، انت هتعلمه ازاي يعتمد على نفسه. فلازم تكون اخد بالك انت بتعمل ايه كويس. ده كان كل حاجة عايز اقولها النهاردة، ولو انتوا عندكم اي اسئلة بخصوص الموضوع ده اكتبوها لي في التعليقات وهجاوبها ان شاء الله. واشوفكم بكرة في نفس الميعاد. دمتم بخير. سلام عليكم.